السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا صحة جيدة. خوتي اش اخباركم؟ مزيان. وانا بديت لكم اخوتي الفيديو من بيت الصاله، كنت ناشره دوك الحوايج تما فوق الطبلة، ايوا ما نشفوش ليا اليوم منين خرجت شوية الشميشه قلنا نشروهم، واخا ماشي زعما شي شميشه نيت، ولكن كاين الريحة، داك الريح ينشفهم. ايوا خرجتهم من الزنقة نشرتهم حدا الدار وصافي، ودخلت هنايا لبيت النعاس direct، بديت كنجمع دوك الحوايج. مع راكم عارفين انا منين حولت البيت بقاو لي الحوايج في الشبكة. ايوا صافي هنايا دزت كنطويهم، داكشي اللي بقى ليا دزت هنايا طويتو، صافي نديرو في الماريو وغندوز نطوي دوك المانط. ايوا خوتي جاتني واحد المشية على غفلة، ايوا نتوما غتشوفوا معايا كلشي اخوتي. ايوا هنايا راه دوك الوراق ديال الدواء ديالي ديال الطبيب اللي متبعة معاه. ايوا هنايا صافي بديت كنجمع، جمعت دوك الحوايج. صراحة كتعذبني بنتي، ما كتخلينيش هنايا، راني كنجمع وكنعس فيها في نفس الوقت، كنحركها باش تنعس، كتبغينيش نتحنى، ما كتبغيش بزاف د الحوايج. ايوا صافي هنا دزت للكوافوزات بديت كنمسحهم، صافي ندوز للبيت، بيت الكلاس غادي نجمعها حتى هي، وبيت الصاله نجمعها حتى هي. ايوا قلت لكم كنت جالسة والله الا كنت كنجمع روين على خاطري، ولدي ديتو للروض، ما كنتش عواله غادي نخرج، ديتو للروض وصافي. تا جا راجلي قال مع مشى عند واحد السيد عيط عليه مع الصباح، قال لها جهز ليا شي سميتو شي خشب وشي حاجة رمية ليا، كنبنا وداكشي اللي شاط ليه قال ليه ديه رمية ليا. هو صافي ناض راجلي منين مشى لقى دوك الحمامر ديال البرارك ودوك المدريات. صافي قال ليه راجلي واش ما بغيتيهمش؟ قال ليه لا، قال ليه غنديهم للنسيبه العروبية دير بهم البراكه، قال ليه ديهم خذهم. ايوا جابهم ليا، جابهم راجل للدار، قال ليه وديهم شي عماد هنايا راه تبغيهم الوالدة ديرهم، دير شي عشا ولا شي حاجة. قلت ليه مع كانت طاحت لها نيت واحد البراكه. ايوا صافي قلت ليه ايوا جبتهم، ما كنتش والله ما كنت عواله، بالزربان جمعت حوايج ولدي نيت مع بنتنا هنايا. صافي جمعت حوايج ولدي وجمعت حوايج بنتي بالزربه وجينا. صراحة واحد المشية غزاله درناها بالكريصه، وغادي نخليكم مع الفيديو ديالها تشوفوا. جينا في الكريصه خوتي، ما جبناش راجلي، جينا في الكريصه مع واحد جارنا، وصافي جاب لينا داك السلعات وداكشي وجي داكشي اللي خصنا وجينا. هو نخليكم مع الفيديو. صور صور في العربية خوتي مبهجة. وحنا خوتي وصلنا عند الوالدة. السلام عليكم. دابا عاد غنسلمو. لاباس عليك؟ كي دايرة؟ اليوم لاباس عليك؟ عليك؟ بخير؟ الحمد لله. الدراري والو باس، راه هو زياد. زياد. وسمي ها الدار اخوتي تاع امي. كنجي هنا واخا زعما واخا هادي كنرتاح والله الا كتكون واحد الراحة، عاد نجي نجمع عليها هادشي. ايوا نتوما تبعوا معايا الفيديو. تعطي التبن. هانتوما كتشوفوها خدام كيغوتو. تيبغيو التبن، فيهم الجوع. هادو خوتي هما النعيجات تاع امي. امي راه تتسمح في راسها وما تسمحش في البهايم ديالها. تنوض نعطيهم. غير هو تتنوض تعطيهم ياكلوا. ايوا حنا خوتي جينا عندها ندوزو عاوتاني واحد اليومين ولا 3 ايام، ايوا نفوجو معاها وتفوج معانا. ايوا تنمشيو بحالنا. هذه الدجاجة اللي خرجت لك فلاس بعدا ما كاينش الطير. ايوا ما يكونش الطير باش ما يديهمش لك الطير. باقيين 12 نيت. ايوا مزيان. ايوا نتوما معانا تشوفوا الطبيعة كي دايرة. امي راه عايشه غير بوحديتها هنايا، كتنوض الصباح. ها هما خوتي اللي جا نذبحوا ليه الفروج. مرحبا بكم. ها شداتو ربطاتو هنايا كيمشي كاين الناس اللي حارطين وهذا كيدلع كيمشي كيسافر، ايوا شداتو وربطاتو. ها نتوما خوتي شوفوا الطبيعة كي دايرة، الطبيعة غزاله. شوف. ها هما الدجاج الاخرين اخوتي، هادو ما كيسافروش، هادو تيجلسوا غير هنا. مالك ماكس، مالك محيح علينا. هادو الدجاج هنايا كاينين هنا كيجلسوا، هادو غير هنا ما كيخرجوش. هذاك اللي تيسافر ربطاتو. ايوا نتوما اخوتي معنا داكشي اللي شفنا نشوفوكم معنا تشوفوه. ايوا تبعونا، الله يتبعكم الخير، وديروا ليا مشاركة، الله يرحم الوالدين.